انا دخلت معايا سخونيه. وانت غريح وتتركن غتخسر لينا الكويبه. كويبه؟ وترى الدخان طلع معلم. وانت راه ما عندك الزغب، راه عندك شطبه. يا ودي راه كنت كندير ليه زيت الكيف. هاكاك ما حق لهم سمك، انا ندور فيه ويدورهم. وعلى الله ودي غير تشوف فينا ديك الدريه وتزعق. وعلى هاد النادر تعتبني فوق راسك موحال. واش بغيت ندير؟ ولا بغيتي طيح فيك قول لي يا الشيء. ودي عقول، اسمع قول. اني ثم اني ثم اني اني فداكي. وهادي قصيدة هادي، هادي راك سيدي هادي. اش كتعرف؟ تدير كاديم وكان بيت فاتن معايا عليها. كاديم الساهر تفاتن معاك على هادي. هو علاش بيت ساهر؟ راه على قبل القصائد ديالي. صافي جاتك 200 درهم ودادي. تدي مالوات علق علق تما كاين السيبه في البلاد. كي بقيتي؟ ما بقيتش. قلت لك علق اصاحبي، انت ما كتسمعش تتا. شكون هو هذاك؟ اخوها. وقلتي لي الشعر. يا ودي راه بسبب الشعر ديالك انت باش تبعني انا. وانت شدك قاعد خوها. راني مشيت قلت لها تحت الشرجم، عوض تخرج هي خرج هو، وما عطانيش حتى الفرصة فين نكمل. لا عطاني انا الفرصة. واش انت بنادم ولا حيوان ولا شنو؟ مالك؟ 2025 بقى كيقول شي واحد الشعر تحت الشرجم. واش بغيت ندير؟ شارجي وصيفطو لها في message. ما عندكش دبرها على الويفي وصيفطو لها في واتساب. ما عندكش واتساب كتبوها في ورقة وديه ليها. ما عندكش علاش تمرق بعدها مني انا كاع. يا ودي انا راه بغيت ندخلها في داكشي ديال الاجواء ديال قيس وليلى. قيس راه كان احمق ودار راسو في ليلة، خرج على النص ديال عباد الله. وقشتيني انا معاك لهاد المشاكل بعيد منها وليت ندبر فيها.